مساء الفل عليكم اصدقائي وحبايبي متابعين رشا الخطيب. اخباركم ايه؟ وحشتوني جدا جدا. بص، انا طالعه بقى المره دي غير اي مره، حابه اتكلم معاكم في حاجه مهمه قوي. احنا ليه لما ربنا بيدينا نعمه بنحولها لنقمه؟ ليه بنعمل في نفسنا كده؟ وانا واحده منكم على فكره. اوقات كتيره جدا انا ربنا بيديني نعمه ورزق ما بكونش عارفة قيمته، وبفكر انه ممكن يدوم لي، او بفكر ساعات انه عادي يعني دايم ليا، او هيتعوض، او مفيش مشكلة. لا، انا عايزة اقول لكم الحظ بيجي مرة واحدة بس. افهموني في الكلمة اللي انا بقولها يا جماعة، والله الحظ بيجي في الدنيا دي. ربنا بيديلك كل واحد فينا ليه رزق كده، ليه رزق حلال، رزق حلو، رزق يبقى معاه. بس احنا اوقات بقى يا بنرفض النعمة دي، ما بنشوفهاش، او ما بناخدش بالنا ان هي نعمة من عند ربنا. على سبيل المثال مثلا، لما انا النهاردة اكون عندي كل حاجة، ربنا اداني المال والصحة والجمال والعيال والشهرة، واروح للمخدرات، او اروح التجئ لحاجة تدمر لي حياتي. طيب ما انا كده دمرت حياتي وضيعت النعمة من حياتي. طيب لما اكون انا انسانة ربنا مديني زوج مخليني عايشة ملكة، مخليني اللي انا عاوزه بيجيبهولي، اي حاجة بحتاجها بلاقيها معايا، مراعيني، مخلي باله مني ومخلي باله من ولاده وبيحبني، ومش مخليني عايزة حاجة على قد استطاعته. وتيجي واحدة صاحبتي ولا جارتي ولا قريبتي ولا اختي تلعب في وداني وتقولي وتقنعني بكلام الراجل معملوش، فاخرب على نفسي حياتي، ودمر حياتي، ودمر الراجل اللي بيحبني، الراجل اللي شايلني على راسه، الراجل اللي بيقول لي شبك له ببيك، الراجل اللي شايف بيته وعياله. يقوم ربنا يعمل ايه بقى؟ ياخد النعمة الكويسة اللي اديهالك دي ويديكي حد تندمي عمرك على اللي فات، تضيعي شهرتك وشغلك وتضيعي حياتك، تروح مني بقى الشهرة والحاجات دي كلها، الشهرة والفلوس والصحة، عشان اخترت طريق غلط، سكته واخرته غلط، اللي هو الادمان. طب وليه بنعمل في نفسنا وفي حياتنا كده؟ وعشان خاطر ايه؟ يا ريت نحافظ على حياتنا وعلى نعمة ربنا لينا. لما ربنا يدينا عيال ما نقعدش نقول يا رب انت رزقتيني ليه بعيلين، يا رب، يا رب هو انا خلفت ليه، يا رب، يا رب انا كنت مش عارفه ايه، يا رب انا كان مت قبل ما اخلف، يا رب، يا رب، وادع على نفسي وادع على ولادي. لا، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. اعرفي ولا اعرف العيل اللي انت بتقول عليه نكبة ده، العيل ده ربنا اداهولك رزق، سند، ظهر. هو جال الحياة لحاجات كتيرة قوي، جالك انت رزقك وسندك وظهرك ودراعك، وجالك انت ما تتنزليش عن ضناكي عشان خاطر جوازة ولا عشان خاطر فلوس ولا علشان. انا بشوف في الوقت الحالي مصايب، بتتنازل عن عيالها عشان خاطر تتجوز، بتتنازل عن عيالها. زي من كام يوم كده شايفين اب وام جايبينهم على التيك توك، الله اعلم، معرفش الكلام ده صح ولا غلط، بس ناس مصورينهم رايحين مخلفه بترمي بنتها في صندوق الزباله، لفه بنتها في كيس زباله، والناس ماسكينهم بيقولوا لهم انتوا بتعملوا كده ليه؟ بيقولوا عشان مش عارفين نجيب لها علبه لبن. مش عارفين تجيبوا لها علبه لبن؟ لا، مصر بخيرها ومصر فيها شغل، واحنا لو عايزين نشتغل هنشتغل على فكره، بس احنا بنستسهل، احنا عايزين ننام ونشخر ونصحى من النوم نلاقي الفلوس، عاوزين نعمل ملايين مره واحده، مش عايزين نكافح، مش عايزين نعمل حاجه جديده في حياتنا، ما عندناش باور، ما عندناش طاقه. ربنا ادالك وظيفه كويسه حافظوا عليها. اي نعمه ربنا يديها لك هي نعمه مش نقمه. ربنا ادالك صحه حافظ عليها، ما تبدلهاش بالمخدرات وتتعب صحتك في سجاير. بصوا، خلاصة الكلام اللي انا طالعه اقوله لكم النهارده، يا ريت كل واحد فينا يحافظ على رزقه ونعمه ربنا عليه، عيالك، صحتك، مراتك، جوزك، كل حاجه، شغلك،
وانتي كمان شغلك ودراستك حافظة عليها. حافظوا على نفسكم جدا، لان كل حاجة ربنا بيدهلنا رزق، والرزق بيجي مرة واحدة بس. قلنا وكان في عدم رضا، او احنا مش مسامحين في ده، او احنا مش عاجبنا ده، ربنا بياخد منك طق النعمة اللي اديهالك، بتفضل مدى الحياة تندم تدفع تمن كبير جدا، تمن عدم الرضا. عدم الرضا ده كارثة يا جماعة. يا ريت أرجوكم إخواتي، أصحابي، أصدقائي، متابعيني، خلي عندكم رضا واحمدوا ربنا وحافظوا على نعم ربنا اللي بينعمها علينا. بحبكم قوي وميرسي.